خير الدنيا ونرضي بهذا نصوم نقوم. نعم، أجمل إذا عشناها بالتقوى لنحقق ثمرة معينة من هذه الأيام. قرار نريده اليوم، فعيشوا معنا. حياتي مع الله أجمل، حياتي مع الله وقلبي إليه تبتل صياما دعاء صلاة. أعزائي المشاهدين، سنتخذ قرارا مهما مع هذه الأيام العظيمة لأنه يتعلق بحياتنا اليومية، وهو ثمرة من ثمرات الصيام. يقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. تذكر أبو تميم في لسيدنا عمر بن الخطاب قوله أو تعريف عن التقوى، تذكره؟ اي نعم، لما سئل عمر بن الخطاب رضي الله عنه وارضاه عن التقوى قال: كأنك في طريق والطريق هذا فيه شوك، ايش راح تسوي عشان تاخذ حذرك وما يصيبك الأذى من هذا الشوك؟ نوخر عنه، وخر، شمر، ارفع رجولك، امشي بحذر عشان ما يصيبك هذا الشوك. هي هذه التقوى، انك انت تجعل بينك وبين عذاب الله وقاية بعمل الصالحات، باجتناب المنكرات، حتى تحقق هذه التقوى. شوف ابو حسين، بكون صريح معاك، واحنا ما جلسنا هنا الا عشان نسال الله يجعلنا واياكم واخواننا المشاهدين من المتقين. ترى بعض الناس لما تيجي تقول له اتق الله وتذكره بالتقوى، واحد مره من المرات قالوا له اتق الله عز وجل، قال: ايش شايفين عندي عشان اتقي الله؟ شايفيني مجرم؟ لا، شايفين؟ لا بالعكس، المؤمن لابد ان يكون يعني صاحب همه وهم للوصول لهذا الهدف. لا بس الثمره الاولى الان اللي احنا نستفيدها من هذا، يعني لما قرأ الشيخ الايه: يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. يعني الثمره من الصيام الاولى ايش؟ التقوى. اصلا كثير من العبادات، صيام رمضان، الحج، غيره كثير من العبادات ما فرضت الا من اجل تحقيق تقوى الله سبحانه وتعالى. سبحان يكون في قلبك تقوى من الله. سبحان الله. يقول الشاعر: خل الذنوب صغيرها وكبيرها ذاك التقى، واصنع كماش فوق أرض الشوك يحذر ما يرى، لا تحقرن صغيرة إن الجبال من الحصى. الله سبحانه وتعالى يقول: يا أيها الذين آمنوا، ينادي أهل الإيمان: كتب عليكم الصيام، أي فرض عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، أي كما فرض على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أكثر ما يدخل الناس الجنة كما قال النبي صلى الله عليه وسلم تقوى الله وحسن الخلق. لازم، عشان كذا لازم الواحد يحرص على التقوى. لازم يحرص على التقوى. كيف أحرص على التقوى؟ أحرص على الصيام. كيف أصوم صح؟ كيف أقوم صح؟ كيف أصلي صح؟ كيف أحج صح؟ عشان أصبح من إيه؟ من المتقين. من المتقين. بس ما تلاحظ شغلة شيخ؟ إن الآن لما تأمل بالحديث هذا، أكثر ما يدخل الناس الجنة تقوى الله وحسن الخلق. تقوى الله هي شيء قلبي، صح؟ قلبي. يعني الخوف من الله عز وجل، نعم. تجنب المعاصي، تجنب ما نهى الله عز وجل. يعني الآن الواحد مثلا لما يروح الآن الناس صايمة مثلا، ممكن يدش داخل البيت الثلاجة يشرب ماء ولا شيء، ما حد يشوفه، صح؟ لكنه يمتنع، سبحان الله. ايش اللي منعه؟ يقول له تقول ايش اللي منعه؟ الصوم حقق في قلبه تقوى الله سبحانه وتعالى. يا سلام، إذن هذا شيء داخلي. نعم. لكن الشيء الظاهري حسن الخلق. يا سلام عليك، يا سلام عليك. من أجل ذلك يا شيخ علي، سبحان الله، الله سبحانه وتعالى نادى جميع الناس وأوصاهم بتقوى الله عز وجل. قال الله عز وجل: ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. بل يا شيخ علي سبحان الله، الله عز وجل لم يكتفي بالأولين والآخرين، بل أوصى بها أعظم البشر. من هو؟ الرسول صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم قال: يا أيها الناس
النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. معلش، بعد الآية هذه الله سبحانه وتعالى يوصي نبيه ويقول يا أيها النبي اتق الله. لا يجيني واحد أحد يوصيه الآن يقول له اتق الله، يقول ايش شايف عندي؟ شايفني فاسق؟ شايفني كافر؟ ليش الله عز وجل يقول وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم؟ والله بعض الناس فعلا إذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم، هذا واحد. ثاني شيء، ليه بعض الناس يرد بهذا الرد؟ ايش شايفني؟ ايش شايف عندي؟ شايفني عاصي؟ شنو الرد الصح إذا قال لك واحد اتق الله؟ الله يجعلني من المتقين، الله يجعلني من المتقين يا رب، ها؟ الذين هم ورثة جنات النعيم. كأنك تقول حق واحد بعد الله، يعني الله يغفر لك أو تدعو له. قصدك انه ما ناخذها بتشنج؟ لا، اخذها باريحيه واسال الله، اقول الله يسمع منك ويجعلني من المتقين. هذه صفه من صفات اهل الجنه، اذا اتقيت الله عز وجل خلاص. بل سبحان الله يا ابو حسين، الله سبحانه وتعالى لم يكتفي بالنبي صلى الله عليه وسلم ان يوصي بهذه التقوى، بل اوصى جميع المؤمنين واوصاهم في القران يا شيخ نايف في 7 مواضع من كتاب الله، وناداهم باسم الايمان. قال الله عز وجل من جملة هذه الوصايا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله تكرار إن الله خبير بما تعملون. يقول قتادة رضي الله عنه في هذه الآية: وما زال ربكم يقرب لكم الساعة حتى جعلها كغد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله. طيب الحين يا جماعة، الإنسان مثلا عرف التقوى، عرف معناها، عرف كيف يعني هذه حال الأنبياء معاها كيف، ودعوة الله عز وجل بالحرص وأنها ثمرة من ثمرات الصيام، بس شلون نحققها؟ تحقيقها يكون أول شيء بمعرفة معناها عشان تكون عملية. إيه، لا أنا كيف أحقق التقوى وأنا ماني عارف إيش هي؟ الحين عرفنا المعنى. التقوى هي العمل بالتنزيل والخوف من الجليل. يا سلام. والاستعداد ليوم الرحيل. يا سلام، يعني العمل أول شيء الخوف من الجليل والرضا بالقليل والاستعداد والعمل بالتنزيل بالقرآن والاستعداد ليوم الرحيل. بل واحد من الشيبان اختصرها، قالوا له عرف لنا التقوى، قال كيف حالك لا صرت لحالك. يا الله. إذا عرف الإنسان هذه التقوى سعى لتحقيقها. الله سبحانه وتعالى يقول: إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. والله سبحانه وتعالى يقول: وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. والله عز وجل يقول: ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان. أبو تميم، أنا ودي أسألك عن قضية أن الإنسان يعني عنده خوف من الله عز وجل، يخاف من الله عز وجل ووده أنه يحقق معنى التقوى، لكن نفسه شوي، تعرف أنت الحالات اللي نفس شوي هذه لابد ينتصر على نفسه صراحة. هذا إيش رأيك نبي نكملها في الحلقة المقبلة؟ من هذه قبل هذا نتخذ قرار إن شاء الله تعالى لنحقق ثمرة الصيام بتقوى الله لتكون حياتنا مع الله أجمل. اللهم إنا نسألك التقوى في السر وفي العلانية. اللهم اجعلنا في هذه الدنيا من المتقين. اللهم اجعل زادنا في هذه الدنيا تقواك يا رب العالمين.
نتوب نذوب اشتياقا إلى الله في كل آن، فلا شيء أحلى مذاقا كدمع يريح الجنان. نتوب نذوب اشتياقا إلى الله في كل آن، فلا شيء أحلى مذاقا كدمع يريح الجنان. حياتي مع الله أجمل، حياتي مع الله، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء صلاة.